كنقولوش نجحنا، كون نجحنا كون ما غاديش نسمعوا اليوم هاد الأصوات في الشارع وفي المواقع الإجتماعية، كون هاد الغضب ما غاديش يبقى، donc ما نجحناش، ولكن نجحنا في بعض المحطات، وبلادنا نجحات في محطات، ما نقدروش نقولوا احنا اللي تزادينا في السبعينات بأن المغرب 2025 هو المغرب نتاع الثمانينات ولا التسعينات، واللي ما بغاش يعترف بهاد الشي كاين سوء النية. هذا لا يعني بأن ما كاينش مشاكل، كاينة مشاكل حقيقية، أنا مدبرة الشأن المحلي، أنا رئيسة جماعة، يوميا يوميا كنتلقى في المكتب ديالي ولو ما كنتش في مراكش، كل نهار كندير اجتماع مع الديوان ديالي، يوميا عندنا مطالب مرتبطة بالصحة، يوميا، وعرفنا بأن المغاربة كيعانيو من هذا القطاع. واش الحكومة هي سباب هاد المشاكل ديال قطاع الصحة؟ لا أظن، لا أظن، هادو مشاكل اللي قال الأخ صلوح قبيلة راه السبيطار تنعرفوه من أيام زمان، واش السبيطار ديال السبعينات، الثمانينات، التسعينات هو اللي كاين هي الخريطة اليوم الصحية اللي كاينة؟ حنا كبرنا ما عرفنا حتى شنو هو CHU تنسمعوا به في الخارج كاين CHU، إن شاء الله غادي يوليو عندنا 12 تاع les CHU. كاين إشكالية تاع الموارد البشرية، راه انتما اللي تتبعوا اش واقع في العالم، ما كاينش شي بلاد اليوم اللي ما تيعانيش من العجز ديال الأطباء. كاين واقع مر، واحد الوقيته اعتبرنا بأن ما خصناش نتجوا الأطباء بزاف، دابا كاين واقع بأن عندنا نقص تاع 30 ألف طبيب اللي خاصنا نتجو. واش هاد 30 ألف طبيب حنا كحكومة غدا نخرجوا نكذبوا على المغاربة نقولوا لهم صافي حنا غنحلوا لكم مشكل الصحة؟ أنا ما يمكنليش، ما عمرني كذبت على المغاربة وما نكذبش عليهم. إلا خصني نخرج من الحكومة نخرج من الحكومة وما نكذبش على المغاربة. 30 ألف طبيب ما غاديش نقدروا نحققوها في عام ولا عامين، وما يمكنش لهذه الحكومة باش تحققها لا في هاد 4 سنين اللي دازت لا في هاد السنة اللي جاية. هذا c'est une réforme qui demande du temps، qui demande du temps. وتنتفهموا اش اللي هاد الحكومة جابت l'AMO. ناقشنا المسالة l'AMO شنو هي؟ كنا واحد الوقيته حنا كمغاربه تنقولوا ودي اللي عنده الامكانيات تيداوى، اللي ما عندوش ما تيداواش. هذا كان مشكل حقيقي، كان مشكل ديال العدالة اجتماعية خطيرة تنعرفوها في بلادنا. L'AMO تتمكن الواحد l'accès à la santé. واش la santé باقي فيها مشكل؟ باقي فيها مشكل. واش حنا واعيين بان كاين مشكل؟